السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شباب، لاباس عليكم بخير؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا مزيان. اليوم او الان مع الكونترول الرابع، النموذج الرابع على قناتكم. دونك آه دونك اول حاجه قلنا كما مر معنا في النماذج السابقه، اللي ما شاهدهاش خصو ضروري يشاهدها باش يزيد يستافد اكثر. متكتفيش بكونترول او اثنين، حاول تخدم ثلاثة أو أربعة كما هو موجود في القناة. إذن أول حاجة نكتبو لو نون ديالنا، النسب، لو برينون، الاسم ديالنا، وما نساوش لا كلاس، وما نساوش الجروب أو الرقم أحيانا. دونك إشارة هنا، الوقت دائما الوقت بالنسبة للفيزياء هو في الكونترول تكون في ساعة واحدة. ليكزارسيس 1 بطبيعة الحال ما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الكل والمشاركة مع الأصدقاء باش يوصلكم كل شيء. هذا ما تكونش في كونترول ياك تبارك الله عليكم، ولكن حاولوا تدعموا القناة ديالكم، الله يرضي عليكم. ونبداو. دونك ليكزارسيس 1 عليه 8 النقاط، وهذا في الغالب دائما ليكزارسيس الأول تيكون عليه 8 النقاط. أولا كلاسي لي مو سويفون اون اوبجي اي ماتيريو. كما شفتوا هذا تقريبا نفس السؤال اللي مر معنا في الكونترول السابق. يعني نرتبوا هاد الكلمات هذه اللي عندنا هنا في هاد واش اوبجي ولا ماتيريو. اول كلمه عندنا لو كايي، لو كويفر، لو فير او باسي يعني الحديده. الحديده تنحدو بها الحوايج. لو فير الزجاج، لو ستيلو قلم، لو كاواتشو الجلد، لو بيسيكليت تعرفوا البيسيكليت البيكالا، لو كوطون اللي هو القطن. دونك اول كلمه عندنا هي لوكاي. وقلت لكم انا ديما باش نعرف واحد لو كور، واحد الجسم معين واش راه اوبجي ولا ماتيريو، كنقول واش عنده اون فونكسيون بريسيز. دونك الا كان عنده une fonction précise، اول شيء نطرحو عليه لا كيسيون سويف، واش عنده une fonction. دونك واش عنده une fonction précise ولا لا. الا كانت عنده une fonction précise راه اوبجي، يعني الا كان عنده واحد الدور محدد راه اوبجي. ما كانش عنده دور محدد راه ماتيريال. لو كاي انا قلت لك الدفتر شنو الدور ديالو؟ كنكتبو فيه. واش ممكن نستعمل الدفتر باش نصنع شي حاجه؟ لا. دونك الدفتر عنده واحد فونكسيون محدده اللي هي الكتابه. دونك راه اوبجي. دونك لو كاي غنجي في لي زوبجي وغنكتب لو كاي. اسمحوا لي شويه هادي شي الكترونيك. دونك لو كاي c'est un objet. Ensuite le cuivre اللي قلت لك النحاس واش عنده اون فونكسيون بريسيز، عنده واحد الدور محدد؟ لا. ممكن نستعملو بزاف د الحوايج، ممكن نستعملو في الاسلاك الكهربائيه، ممكن نستعملو في الروبيني، ممكن نستعملو في بزاف د الحوايج. دونك سي ان ماتيريو. دونك لو كويفر ماتيريو. انسويت لو فير ا روباسي الحديده اللي كنحدو بها الحوايج. دونك سي ان اوبجي. علاش اوبجي؟ لانها عندها une fonction précise، عندها واحد الدور محدد. ندوزو لو فير الزجاج ممكن نستعملو في النوافذ ديال السياره، ممكن نستعملو في النوافذ ديال البيت، ممكن نستعملو في بزاف د الحوايج. دونك ما عندوش une fonction précisée، دونك راه ماتيريو. واضح؟ très bien. لو ستيلو عنده une fonction précisée، عنده une fonction précisée اللي هي الكتابه. دونك عندي هنا لو ستيلو مع لي زوبجي لان عنده اون فونكسيون بريسيز. لو كاواتشو عنده اون فونكسيون بريسيز، ممكن نستعملوه بزاف د الحوايج، ممكن نستعملوه في العجله ديال السياره، في العجله ديال الدراجه، ممكن نستعملوه بزاف د الاستعمالات. دونك راه ماتيريو. دونك كاواتشو سي ان ماتيريو. la bicyclette اللي هي الدراجة، la bicyclette c'est un objet معروفة. الدراجة c'est un
c'est un objet. علاش objet لأن عندها une fonction précise. القطن ممكن نستعملو بزاف د الحوايج، دونك c'est un matériau. واضح؟ très bien، تبارك الله عليكم. on passe. mets une croix يعني ضع علامة dans la case qui convient. ضع علامة في المكان المناسب. propriété matériau. Donc عندنا propriété recyclable, conducteur d'électricité, isolant de la chaleur, opaque, transparent. le verre. دونك اول حاجه عطانا لي ماتيريو هنا وعطانا هنا لي بروبريتي الخواص ديال كل جسم. دونك ريسيكلابل هي قابل لاعاده التدوير، كونديكتور الكتريك موصل الكهربائي، كونديكتور دو لا شالور موصل حراري، اوباك يعني معتم لا يسمح مرور الضوء، ترانسبارون يسمح مرور الضوء. ولا لاحظتوا هاد الخاصيات هذه ركزت لكم عليها في الملخص، قلت لكم راه ضروري تحط وهي عندنا في هاد الكونترول. دونك لو فير واش ريسيكلابل؟ وي، كاع لي ماتيريو اللي قرينا سو سون دي ماتيريو ريسيكلابل. دونك لو فير ريسيكلابل، لو بلاستيك ريسيكلابل، لي ميتaux سون ريسيكلابل. لي فير زجاج واش موصل كهربائي كونديكتور الكتريك؟ لا. بلاستيك كونديكتور الكتريك؟ لا. لي ميتaux كونديكتور الكتريك؟ وي، سو سون دي بون كونديكتور يعني موصلات جيدة. كونديكتور دو لا شالور، لو فير كونديكتور، لو فير زجاج وي، دونك عندك كروة، ولكن موفي كونديكتور وموصل ولا دي بلاستيك لا. لي ميتaux سون دي كونديكتور وي، très bien, conducteur de la chaleur. Opaque, le verre opaque معتم؟ non, le verre transparent يعني كيسمح مرور الضوء. le plastique transparent opaque، ندير كروة هنا في opaque وندير كروة في transparent لأنه ممكن يكون opaque ممكن يكون transparent. le métal opaque، ممكن le métal يكون transparent؟ لا. C'est clair? Très bien. Donc, les propriétés sont maîtrisées. Ensuite, complétez les phrases en utilisant les mots suivants. يعني نتم هذه الجمل باستعمال هذه الكلمات. دائما لاحظوا كيركزوا لنا على في إتمام الجمل كيركزوا لنا على الدرس الثاني اللي هو لي زاتوم اي لي زيون. عندنا انيون اللي هو هذاك الايون نيجاتيف وعندنا لو مو نيجاتيف هادي، وعندنا غانيي يعني ربح، وعندنا نوايو، وعندنا نوايو هي نوايو، بوزيتيف هي بوزيتيف يعني شحنه موجبه، وعندنا الكتريكمون نوتر اللي هي لا شارج كتساوي زيرو. دونك لاتوم اي كونستيتيي دان نوايو، لاتوم كتكون من نواه كي بورت اون شارج كي دايره لا شارج ديال النوايو اي بوزيتيف. لا شارج ديال النوايو اي بوزيتيف. انت ما تعمرش بالستيلو احمر، عمر بالستيلو ازرق. سي كلير. دابا انا كنعمر بالستيلو احمر باش تبان لكم. اي دي شارج كي بورت دي اي دي. دونك l'atome est constitué d'un noyau qui porte une charge positive et qui porte des charges négatives. Donc هنا خص يكون des électrons. دونك عندنا النوايو عندها une charge positive وعندنا دي معطاناش هنا الكترون ياك على ما كيبان ليا. دونك نخليوها ما نجاوبوش على هذه، نخليوها بلاتي توضح لينا الامور. سبق ليا وقلت لكم دائما ملي تكون عندكم الجمل على شكل فراغات على هذا الشكل نحاول نقرا لا كيسيون كامل. انا هذا خطا درتو بديت كنجاوب مباشره ومني بان لي انني نقدر نخطا وقفت وقلت حتى نكمل. دونك ensuite un monoatomique et un ion négatif qui résulte d'un atome qui a un ou plusieurs électrons. Ensuite l'atome est. Donc هذا قلت لكم هذا الفراغ هذا راه ما تبينش ليا، ما كاينش الكلمه المناسبه هنا. كي بورت دي شارج. دونك هنا كيهضر هو على لي زيليكترون، باينه كيهضر على لي زيليكترون. كي بورت اون شارج نيجاتيف يعني اللي عندهم شحنه سالبه اللي هما لي زيليكترون دي زيليكترون. هاد الكلمه محذوفه، خصو نضيفو واحد الكلمه هنا اللي هي لي زيليكترون.
ولا électron. C'est clair. Donc هنا خصنا نضيفو ديك الكلمة ديال les électrons. Très bien. Ensuite, un monoatomique. Donc, شنو هو اللي كيكون monoatomique هو un anion. يقدر يكون كاتيون ولكن هنا عندنا un anion monoatomique qui a هو واحد l'atome qui a gagné عطاونا le mot gagné ها هي le mot gagné un ou plusieurs électrons. L'atome est électriquement neutre. علاش électriquement neutre كما شفنا électriquement neutre يعني دائما الشحنة ديالك تساوي 0. دونك لاحظتوا هنا عطانا لو مو نويو. نورمالمون مخصوص تكون هاد لو مو نويو كما شفتوا مستعملناش، خصو يكون في المكان ديالها لي زيليكترون. ايوا هادشي اللي بان ليا. ما بان لكم شي حاجه اخرى شي صحيح ولا خطا ماشي هي هذيك في لي كومونتير. المهم انا هادشي اللي بان ليا. لا كيسيون 4 relié par flèche. عندنا لي مو هنا وعندنا هنا لي سامبل. دونك عندنا نيميرو اتوميك. شكون هو نيميرو اتوميك؟ هو زد. دونك غندير لا فليش هنا. شارج دان الكترون. لا شارج ديال لي زيليكترون هي ودان الكترون واحد ماشي ديال لي زيليكترون هي موان او. لا شارج دو نوايو هي هادي ولا لو سامبول ديال ليون ديال الكلور هو هذا. هادي بسيطه جدا. complétez le tableau. Complétez le tableau suivant. عندنا Fe2+, CO3 donc هادو ce sont des anions et des cations. ولكن عندنا des anions monoatomiques. ركزت عليه بزاف في الريزومي. رجعوا للريزومي راه عندكم فلاشين. دونك مونو اتوميك قلنا هي احادي الذره، وبولي اتوميك متعدد الذره، ومونو اتوميك هذا كاتيون، وهنا انيون. دونك انيون كتكون عنده شارج موان، وكاتيون كتكون عنده شارج بلس. دونك هذا عنده شارج موان وهذا عنده شارج بلس. ومونو يعني احادي. مونو هي مونو احادي يعني احادي شنو؟ احادي الذره. وهذه بولي متعدد الذره. نفس الشيء هنا، لكن هنا انيون هنا كاتيون. دونك نبداو الاولى Fe2+، هذا كاتيون، اذا هنا في هذه الخانه غيكون. ولكن علاش يكون هنا ولا يكون هنا؟ غادي يكون هنا. علاش؟ لانه كتكون من ذره واحده اللي هي ذره، نتج على ذره الحديد. اذا هذا ايون الحديد الثاني نتج عن ذره واحده. سي او لاحظوا فيه جوج ذرات، فيه الكربون وفيه الاكسجين، لكن عندهم موان. دونك عندهم موان حنا هنا وحنا هنا بالضبط في بولي اتوميك لانه متعدد الذرات. سي او 3 2 موان ان 3 موان. اذا حنا دابا موان حنا في لي زانيون وعنده ذره واحده، اذا راه ان 3 موان عباره عن مونو اتوميك. ensuite ندوزو H3O بلس. H3O بلس كما كتلاحظوا فيه مجموعه ديال الذرات، فيه 3 ديال الهيدروجين وفيه وحده ديال الاكسجين. اذا هذا راه وعنده شارج بلس، راه كاتيون، اذا بولي اتوميك. علاش؟ لان فيه مجموعه ديال لي زاتوم. CR2 فيه CR2 كروم وفيه او اكسجين 7. اذا هذا عنده شارج موان، دونك راه انيو بولي اتوميك. Zn2+ كما كتلاحظوا عنده شارج بلس، دونك راه كاتيون، وبما انه كينتج على ذره وحده اذا راه هنا دونك Zn2+. F- نجاوب مباشره لانكم فهمتوا K+، اذا كاتيون هنا K+. دونك هادو هما لي ريبونس. Très bien. Choisir parmi ces ions ceux qui ont une charge égale plus 2. Donc
باغمي هاد لي زيون شكون هما اللي عندهم شارج بلس 2 هما اللي يكون عندهم 2 بلس. دونك شكون اللي عنده 2 بلس؟ هذا عنده 2 بلس وهذا عنده 2 بلس. وهذا الشيء راه شرط ليه في الريزومي، عطاك الريزومي نافع بزاف رجعوا ليه. دونك عندنا اف او 2 بلس وعندنا زد ان 2 بلس، هادو اللي عندهم لا شارج ديالهم كتساوي 2 بلس 2. يعني قلت لكم كنجبدوها من هنا كنديرو بلس كنضربوها في او في جهة العدد وكنضربوها في او. دونك هادو رانا بلس 2. Très bien. Complétez le tableau suivant. عندنا الصوديوم وعندنا الكروم، عندنا النيميرو اتوميك، عندنا النومبر ديال لي زيليكترون، عندنا لا شارج ديال لو نوايو، عندنا لا شارج ديال لي زيليكترون، عندنا لا شارج ديال لاطوم. اذا الصوديوم لو نيميرو اتوميك ديالو، دونك بما انه عطاني لي زيليكترون 11 عنده موان، عطاني لا شارج ديال لي زيليكترون هي موان 11، دونك غيكون عنده النيميرو اتوميك ديالو هو زاد غيكون كيساوي 11، لان زاد شنو هو لو نومبر ديال لي زيليكترون او بيان لو نومبر ديال لي شارج بوزيتيف. شنو هذا؟ نيميرو اتوميك زاد تيغال 11، النومبر دي زيليكترون 11 سي كلير. الشارج دو نوايو دابا طلب مني لا شارج ديال لو نوايو، هنا عطاني لا شارج ديال لي زيليكترون، دونك هي بلس 11 او، لان الفرق ما بين لا شارج ديال لو نوايو ولا شارج ديال لي زيليكترون هو لو سين. الا كنت كنهضر على لا شارج ديال لاطوم، اما الا كنت كنهضر على لا شارج ديال الايون راه هضره اخرى. الشارج دو لاطوم زيرو من طبيعه الحال، لان لاطوم توجور الكتريكمون نوتر. الكروم عنده 24 الكترون، دونك زاد شحال تكون كتساوي ديالو؟ تكون كتساوي 24 من طبيعه الحال. دونك بما ان عنده 24 الكترون، حتى لا شارج ديال النوايو غيكون عندها 24، دونك هي بلس 24 ولا شارج ديال الالكترون هي موان 24 او، ولا شارج توتال ديال لاطوم كامله هي زيرو، لان لاطوم الكتريكمون نوتر. ensuite le numéro atomique ديال لاطوم ديال السوفر هو اس، et z تيغال عنده لو نومبر اتوميك ديالو هو 16. لاطوم دو سوفر بو غانيي 2 الكترون، قالك السيدي تقدر تربح جوج الالكترونات باش تعطينا واحد ليون اللي كيتسمى سولفور. écrire la formule chimique de ce sulfure et donner son type formule de l'ion. دونك هنا عطيو الفورميل ديال الايون، هنا عطيو لو تيب ديالو. الفورميل قلنا ناخذوها ديما كناخذوها من لو سيمبول ديال لاطوم اللي هو اس، وقلنا بما انه الى غاني شحال 2 ربح جوج، دونك غتكون 2 موان. لو تيب ديالو مونو atomique. monoatomique. Déterminer le nombre des électrons de l'ion sulfure. دابا حنا كنهضروا على ليون ديال السولفور، لاطوم كان عنده 16 الكترون وربحات جوج، شحال يوليو 18. سي كلير؟ كنتمنى تكونوا فهمتوا. Déterminer le nombre de charges positives dans le noyau de l'ion sulfure. Donc déterminer le nombre de charges positives dans le noyau ديال ليون. لاطوم شحال كان عندهم شارج بوزيتيف؟ كان عندها 16، وملي ولات الايون واش غيتغير داك العدد؟ ما غاديش تغير، اذا غيبقى هو 16. calculer la charge de l'ion sulfure. دونك باش نحسب لا شارج ديال ليون سولفور كتساوي هي لا شارج توتال، دونك غتكون هي زائد 16 اللي عنده في لو سونتر اللي في لو نوايو ناقص 18. دونك زائد 16 او ناقص 18 او هي ناقص جوج، هادي هي لا شارج ديال الايون. هنا ممكن تقول لي استاذ راه قال لنا كالكولي، يعني قال لنا حسبوا، علاش ما نعوضوش او؟ ما نعوضو او حتى يقول لي اون كولوم. الا قال لي اون كولوم ديك الساعه نعوض او بلا فالور ديالها، الا قال لي ما قالش لي ما نعوضش باش بلا ما نضيع الوقت ديالي. احمد ا تروفي دون ليكزارسيس 4 من طبيعه الحال. احمد ا تروفي دون لو لابوراتوار دو فيزيك 3 تيب دو بلاستيك. احمد واحد التلميذ دخل سيدي اللابوراتوار ديال الفيزيك، ما عرفش سرق السوارد الاستاذ ولا كيفاش داكشي، المهم دخل اللابوراتوار ولقى واحد 3 لي زيشونتيون، واحد 3 القطع ديال البلاستيك، البي اس والبي او والبي في سي. واخا بوغ لي زيدونتيفيي باش نميزوهم، باش يميز احمد هاد لي شونتيون شنو دار؟ دار واحد لي تيست مي سي بلاستيك دون دو بيشي، خدا واحد جوج لي بيشي، البيشي الاولى والبيشي الثانيه، دو لو دوس اي دو لو صالي، وحده فيها لو صالي وحده فيها لو
دوس، لكن انتبه معي، ها الاولى هي هذه اللي فيها لو دوس، فيها الماء العذب، وهذه فيها لو صاي. دوني لو نون دي بلاستيك بي اس بي او بي في سي. كنتمناو كنظن انكم راكم عارفينهم. شنو هو البي اس؟ بولي ستيرين، كتبوا لي في لي كومونتير. بي او كتعرفوا السميات ديالهم، بولي ايثيلين، بي في سي، بولي كلورور دو فينيل، يعني الكلور كنبداوها هي الاولى عاد الفينيل، حنا باش نرتبو فقط. واخا دوني دونك هادو كتعرفوا لي السميات ديالهم، عندكم في الدفتر وعندكم في الكتاب، وكتبوهم لنا في لي كومونتير باش اللي ما عرفهمش يعرفوا. واضح مزيان. La question 2. Donnez le logo de chaque type de plastique. Le PS عنده اللوغو ديالو، ال PE عنده اللوغو ديالو، ال PVC عنده اللوغو ديالو. اللوغو اسيدي هو المعنى ديالو هو هذا هو المقصود باللوغو، داك تريونكل. لكن لاحظتوا انا مرسمتوش مزيان، خصو يكون مثبت، يكون موزون، يكون مثلث. ها هي الطريقه باش ترسم، دير مثلث على الشكل دا مثلث، وندير الاسهم صافي هكا. نفس الشيء هنا، نفس الشيء. عندك تنسى مديرش الاسهم، ضروري دير الاسهم، سي اوبليغاتوار. مدرتش الاسهم مدرتي والو صافي. وساليت اللوغو مازال مساليش. لو بي اس عنده الرمز ديالو، الرقم ديالو 6، خصو تحفظو. بي او عنده الرقم ديالو 2، والبي في سي عنده الرقم ديالو 3. دونك الرقم ديالو 3. سي كلير باش تعقلوا عليهم. 6 كتشبه الاس ياك، اس كتشبه 6، هاهي 6. بي او كيشبه كتشبه لجوج، هاهي جوج. بي في سي فيه 3 الحروف، هاهي 3 صافي. كنتمنى تكونوا فهمتوا. ايوا سيدي من بعد قالك déterminer les noms des matériaux plastiques A, B, C en utilisant les résultats de l'expérience. دابا عاد هاد الهضره اللي قال لي الاكسبيرينس غنستعملها في هاد السؤال، اذا هادشي كله عنده علاقه بالدرس. ايوا سيدي عندنا واحد الماده حنا كنعرفوها كتطلع فوق الماء العذب، ها هي طلعت فوق. شكون هو الماتيريو من بين هاد الثلاثه اللي كيطلع فوق الماء العذب؟ هو البي او. دونك 3 راه هي البي او صافي، والبي. وعندنا واحد يطفو فقط فوق الماء المالح اللي هو لو بي اس. دونك سي هو البي اس، دونك هذا اللي نزل لتحت راه هو البي في سي صافي، بلا ما نديرو ليه لو تيست ديالو، لانه هو الثالث اللي عندنا. شنو بقى لينا؟ سالينا. تبارك الله عليكم وبالتوفيق، وبغيتكم ان شاء الله تجيبوا نقاط ممتازه، واللي حصل على نقاط ممتازه يجي ويرجع لهذا الفيديو ويكتب لينا، وكاع لي فيديو اللي شاف، ويكتب لينا النقطه اللي حصل عليها، واش استفد ولا ما استفدش، باش كذلك الا كانت عندكم اقتراحات الله يرضى عليكم في طريقه التصحيح، كيفاش نتعامل مع التصحيح باش تستافدوا. الغايه ديالنا ان شاء الله يستافدوا بالطرق اللي بغيتو وبالطرق اللي كتجيكم سهله. وكما قلنا الهدف ديالنا ان شاء الله تبارك وتعالى هو الحصول على 20 جميعا ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.